بسم الله الرحمن الرحيم. وهذا المنظر الجميل بمدينة برنيه في صباح يوم 15 محرم 1434 الهجرة، مع تحيات الفقير إلى الله دحيم الحماد. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. قال الله عز وجل: فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. الحمد لله حمدا كثيرا طيب مباركا فيه. اللهم سقي رحمة لا سقي عذاب ولا هدم ولا بلاء. اللهم صيبا نافعا. قال الله عز وجل: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت. وقال عز وجل: وهو الذي ينزل الغيث من بعد ما قنطوا وينشر رحمته وهو الولي الحميد. هذه المناظر مدينة برنيه الفيحاء في صباح يوم 15 محرم 1434 للهجرة. فاللهم لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله القائل: وهو الذي ينزل الغيث من بعد ما قنطوا وينشر رحمته وهو الولي الحميد. بسم الله ما شاء الله.